شايفتي هذا يا بابا؟ ايه. هيدا اكتر شخص محروق من شيء اسمه ريال مدريد. قولي مدريد. مدريد. هيا بلشوا يلعبوا قدامك، الله يخرب بيتك، شو دخل النسوان بالرجال تيجي تعمل لهم 5؟ يعني النسوان مدريد خسروا 5 من برشلونة، شو دخلهم هن هول تقول 5؟ يا اخي تستفزهم استفزهم بس بشيء عاقل. والاضرب من هيك بيجي امبارح بقول لك بمقابله مع جيرارد روميرو ابو راس مربع الثاني، بيقول لك انه والله كيف لهم عين وقلب يحتفلوا ريال مدريد بال 14. يعني انت ابو راس مربع وانت فريقك احتفل قدام الريال بالاربع صفر وبالاخر ما اخذ شيء بالنهاية. قدام سيتي ريمونتادا، قدام تشيلسي ريمونتادا، باريس ريمونتادا، نهائي قدام ليفربول. ولك انت مش بس محروق، انت مرعوب من شيء اسمه ريال مدريد. ما هيك يا بابا؟ ما هيك بتحبي لها بيكيه؟ كل هالحكي اخر شيء حبيه فوت نام، الله يرضى عليك فوت نام. ولك الو يا رجل طلع اضرب مني بالنشر، كل يوم بنزل لك بوستات عم يضحك مبسوط. يا اخي طب كذب علينا يا اخي، بس هيك بالمدرجات انتم عم تصور وراك على فلسطين يا اخي. يا اخي خايفان تطلع تحكي عن فلسطين، عليك ورا ورا على فلسطين بالمدرجات. هيك كذب يا معلم لحتى ما يكشوك. كذب علينا يا اخي.